سلام بنات، سلام الحباب ديالي، ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم تشوفوا الفيديو نتاعنا اليوم اللي راح يكون ان شاء الله وصفه اقتصاديه بامتياز، خفيفه مكرمشه وفي توجد وسهله. واش راح نقول لكم؟ جبت لكم اليوم حلوه جافه اللي سميتها حلوه الحلزون بذوقين. عندنا ذوق الكاكاو وذوق الفانيليا، مكرمشه ومبسسه وتقعد مكرمشه لاطول فتره ممكنه، وتجيب لكم ولا تقطع لكم كميه كبيره. يلا بينا للمطبخ نحضروها كيف كيف، وما تنسوش الاشتراك في القناة. Behind closed doors, I'm a fool for your love. اول حاجه نعملوها نطلعوا 250 غرام تاع الزبده مع كاس نتاع السكر بالباتور ولا بالفوي ولا حتى بالفورشات، ومن بعد نضيفوا بيضتين الاولى ونقعدوا نطلعوا شويه ولا نخلطوا شويه بالباتور، ومن بعد نضيفوا البيضتين اللي بعدها. يعني نستعملوا حوالي 4 حبات نتاع البيض، تقدروا ما تستعملوا حبتين، تقدروا تستعملوا 3 حبات، المهم يعني المتوفر عندكم. رايحين نضيفوا هنايا نص كاس نتاع الزيت المائده، زيت سانغول عادي، ونخلطوا. بعدها رايحين نضيفوا كاس نتاع نشاء الذره اللي هي لا مايزينا راح تخلي لاباط نتاعكم خفيفه ومكرمشه. ورايحين نضيفوا ملعقتين تاع الفانيليا مع رشه خفيفه نتاع الملح. كما قلت لكم لا مايزينا راح تخلي لكم لاباط ديالكم تجي مكرمشه وما تجيش كما نقولوا حنا ما تجيش الاستيكي، ما تجيش تتجبد. يعني لما تبسطوها بالحلال ولا بسلال ولا تفردوها يعني على البلان دو طرافاي ديالكم، رايحه تقعد في بلاصتها ما رايحاش ترجع للمكان. فوالا نشا يعني مليح بزاف في هذا النوع من الحلويات الجافه. هنا بعد ما طلعنا هذوك المكونات الاولى، رايحين نقسموا الخليط ديالنا الى نصفين. الخليط الاول راح نخليوه بذوق الفانيليا، والخليط الثاني راح نحطوا له الكاكاو. هنا ضفت الكاس الاول نتاع الفارينه مع كيس نتاع خميره كيميائيه اللي هي خميره الحلويات لا لوفير شيميك، ورايحين نطلعوا غير بالعكر لاباط ديالنا. من بعد كي تشوفوا بلي لاباط ديالكم بدات تتماسك، رايحين تنحيو الباتور وتكملوا تجمعوها بيدكم عادي حتى تتحصلوا على عجينه تكون متماسكه وما تلتصقش في الاصابع ديالكم. طبعا الكميه نتاع الفرينه ما نقدرش نعطيكم يعني بالتحديد، لانه كل وحده والفرينه اللي تستعملها او الطحين اللي تستعملوا. انا تقريبا استعملت 2.5 كيسان، يعني كيسين ونصف نتاع الفرينه. طبعا رايحين تشوفوا بلي العجينه ديالكم بشويه بشويه راح تتماسك، تحبسوا الكميه نتاع الفرينه ما تجيش ناشفه بزاف وما تجيش تلتصق، يعني لازم تكون بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. بات سابلي كيما نعرفوا حنا بات سابلي ولا القوام ديالها يجي كيما النوع نتاع لي تارتولات، لاباط نتاع لي تارتولات ما تلتصقش في الايدي ديالكم. نخليوها على جنب، طبعا نغطيوها باش ما تنشفش بابي فيلم ونخليوها على جانب. من جهه اخرى نروحوا نحضروا الذوق الثاني او العجينه الثانيه اللي هي بالكاكاو. هنايا ضفت حوالي 2 مغارف كبار ولا 3 كبار نتاع الكاكاو بودره، طبعا الخام ماشي الحلو العادي. تحبوا هاد شويه فونسي زيدوا حطوا ملعقه يعني من 4 حتى ل 5 مغارف. هنا ضفت الكاس الاول، ومن بعد كذلك ضفت له هو ان ساشي دو لوفير شيميك، كيس نتاع الخميره الكيميائيه، ونكملوا نجمعوا العجينه ديالنا. شوفوا هاد لا كولور كيفاش باهيه، شحال نحب لا كولور نتاع الشوكولا على باليش تجذبني هذه لا كولور، نحبها بزاف سورتو في لي سابلي ولا في لي طارت ولا في لي ديسير ولا في التحليات، نحب هاد لا كولور بزاف تجي تهبل فوالا هنايا رايحين نحيو كيف كيف الباطور ونكملوا نجمعوا العجينه ديالنا بالفارينه كيف كيف كيس 2.5 كيسان كيما العجينه اللي بلافاني. طبعا الفارينه كل وحده كيفاش تستعمل ولا واش تستعمل اللي موالفه بها. كاين الفارينه اللي تشرب السوائل، وكاين الفارينه اللي لازم تزيدوا باش تقدروا تلموا العجينه. يعني كي توصلوا لهذا القوام اللي ما يلتصقش ويكون سوا سوا، حبسوا الفارينه ما تزيدوش تضيفوا. هنا كيف كيف رايحين نلفها البابي فيلم ونروحوا نشعلوا الفرن ديالنا على درجه الحراره 180 درجه، ومن بعد نروحوا نشكلوا الحلوه الجافه ديالنا اللي هي حلوه الحلزون. هنا قمت ببسط العجينتين على شكل مستطيل، الارتفاع ديالو تقريبا 1 سنتيمتر ولا
مام با 1 سنتيمتر لازم تكون رقيقة، لأنه رايحين نحطو الذوق التاني ولا راح نحطو العجينة تاع الكاكاو فوق العجينة تاع لافاني، ورايحين نزيدو نبسطوها شويه بالحلال، ومن بعد رايحين نشكلو على مستطيل، نحيو الحواف. طبعا هاد الحواف ما رايحينش نرميوهم، تقدروا تعاودوا تلموا هذوك الحواف وتشكلوهم دوائر وتحطوهم يطيبوا شكل تاني. هنا رايحين نقطعوا ولا رايحين نقصوا نصف العجينه، لانه راح تجي الغولي ديالنا راح يجي خشين بزاف، دونك لازم نقصوها على النص. ورايحين نغلقوا شويه النهايات ديالو كما راكم تشوفوا بهذا الشكل، ونقطعوه بسكين يكون سكين تاع الخبز نتاع منشار، كما نقولوا هنا في جيجل نتاع منشار، سكين خصيصا نتاع الخبز. ورايحين تتحصلوا على هذا الشكل كما راكم تشوفوا كيوت بريزونطابل وباهي. فيما يخص الارتفاع او السمك نتاع الحبه، كيما تحبوا ديروها رقيقه، تحبوا ديروها خشينه متوسطه. انا كاين اللي عملتهم ركاك، كاين اللي عملتهم متوسطين، ولكن تقريبا نفس السمك، يعني ماشي وحده خشينه بزاف وحده رقيقه، تقريبا نفس الارتفاع. وهذا ما كنحطوهم في صينيه ونحطوهم في الفوغ يطيبوا من التحت، ومن بعد نشعلوا عليهم من الفوق. واذا كان عندكم فوغ فيه المروحه تقدروا تشعلوا ليه من فوق ومن التحت ولا من التحت فقط، وكل وحده وكيفاش تفهم الفور ديالها. هنا رايحه نزيد نشارك معكم النصف الثاني كيفاش روليتو. رايحين نهزوا الحواف غير بالعقل وبالاستعانه بهذاك الساشي ولا بالبلان دو طرافاي اللي عملته فوق، ورايحين تروليو غير بالعقل، رايحين تلفوا العجينه غير بالعقل وتضغطوا شويه هكذا في الفوق بهذه الطريقه. رايحه تتشقق شويه العجينه نورمال ماشي مشكل، كيما نقولوا حنا ولا كيما تقول الام ديالي الفوغ يستويها. الفرن هو يستويها ويخليها مستويه، يعني ما كاينش تشككات هذوك. فوالا وهذا ما كان. تحبوا تزيدوا تروليو شويه ديكم شويه رقيقه كيما تحبوا. حاجه خفيفه ما تضرش في الاستوما. تقدروا تشربوها في الفطور تاع الصباح، في القهوه تاع العصر، عندكم تقيله هذا تقدروا تديروها خفيفه، جات عندكم مع صاحبتكم، جات عندكم مع اختكم تقيل، تقدروا تعملوها وتعديو لابريميدي بحاجه خفيفه وفي ساعه توجد مكونات يعني موجوده في كل بيت. فوالا وهذا هو الشكل النهائي كما راكم تشوفوا. انا ما حبيتش نخليهم يحمروا بزاف، ابان تحبوا تخليهم يحمروا وخليهم يحمروا، ولكن هذا هو اللون اللي نحتاجوه. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. اللي مازال ما اشتركش في القناه نقول لكم اشتركوا في القناه وفعلوا جرس التنبيهات فضلا وليس امرا. بارطاجيو لاشين، بارطاجيو هذا الفيديو او اي فيديو موجود على القناه نتاعي، بارطاجيوه هكذا لمثل كبار ان شاء الله. شوفوا هنا قطعت معكم قطعه تبساس ما شاء الله، ونأكد لكم تكاد لكم بالصل اطول فتره ممكنه. الفيديو نتاع اليوم خلاص، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم مع محتوى جديد، مع حاجه جديده. تهلاو في روحكم بزاف بزاف، خليكم دائما ايجابيين. سلام.